تحجين عدل تقدرين تطلع جبار لداخلك اللي بالمطبخ تعركين يومك 24 ساعة، تجي يمي تنحول خفيف. اي اوف، ما مو انت من تسوين اوف واوف، الهرمونات والخلايا البشرية تقوم تطير تطير. تعرفين شنو؟ شوفي، شفت التكوين البشري من يحطون انثى بصفها رجل، ماكو الامور تقب. يعني ما تدخل بالعميق، بس التموع هذا ما غلط، التمضيق غلط. احكي بطبيعتك، okay؟ يعني ماكو وحده تقول اوف ويا حسرة. شو يصير بالشاب من يسوي له هيك؟ الشاب شو يصير بيه من ظلين تتحسرين، من تحسره وعلى قبرك ان شاء الله كوني تشفنوك على العمية واخوه احمد العمية و10 اخرون من بيت العمية يلفوش لف. لك حرام عليك بابا، لك هو تعيينات ماكو، محاضرين بيقبلون يثبتوهم محترقه الدنيا، فوق ما هاي تتموعين يم الولد، فلوس ما عنده، يعني حرام عليك. كان ارجو النظر بالاعتبار الى جميع الوزارات ولا جميع الابات، راقبوا بناتكم منكم لله.